الشيطان الرجيم يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي مادة كلمية مادة لازم كلمية مستقل ولا جان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان
فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. نكتفي بهذا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الكريم. اللهم صل عليه وعلى كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال تعالى في سورة الرحمن رقم الآية 29 هذا يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. يسأله من في السماوات والأرض فوفوغا كم من دونيه يسو ربنا عز وجل يسو ترندين معناها يسو نياغانا كل يوم الله كوتاسو هو في شأن أنا في شأن يجيب الداعي ويؤتي السائل ويفك عاني ويشفي سقيم أو أتقول كريندانا مني أو نياغانا نكونو أو منبو يلغانا ناكندنغا أو قديم تلغانا ناجارا أو جنوب بين جنوب قفرني كل يوم هو في شأن. الله كوتاسو قالوا في شأن يقولكم في شأن عز وجل. فبأي آلاء ربكما تكذبان. جنا لو آدم قفل كمان كان نيمانيني تكذبان هذه جاراني رب وانت فوق جاراني يعني يا رب لا نكذب إن كما وانت فوق جاراني جلا النيمانينا فلك الحمد تيين عنك الله. سنفرغ لكم أيها الثقلان. ربنا عز وجل هتي موغلو دو دوراو تي خاكرو سيندي ياي ندوكوتو فيلي. اذن كيني عرب الله دنيا اغني وعيد من الله لعباد الله كيني هنا دنيا كومون دانغني لانغنا نيامولا ناسري ناكنوندي تحيل ناكنوندي ناغونغو انا ولتي مينغي دو دوراو تا انيانغا كاتان ديمبام ومن بولد سنتين أخبارين ذي نسمع لنا هذه القرآن من بدأنا وكان. إذن ولله المثل الأعلى. الله تي ميجي دوراو تي خكروسين دي يا يندوكو في الليل. أنا لوكو الإنس والجن كما جاء في الصحيح يسمعها كل شيء إلا الثقلان وفي الرواية إلا الجن والإنس. قال في حديث صلى الله عليه وسلم ننتي فرينا نارو قبران نغو ملكي نكو كنا كرنجي نانتا كمان نكو يلا غناني جربي جيجي نياغني انا مانكونو لا ادري از ملكي نكو كتاو خارو غني خارو فوفو سو خارو غني كمكو از فتي ندو كوتون فيلي ندو كوتون فيلان لوكو الجن والانس هذا مرمون الجن الله تيميغي دو دوراو تي اوكروسين يعني من دو دوراو والله ميغي خرخرين سنفرغ لكم اي سنقضي لكم. إذن عليك تفسير يعني سنفرغ لكم معنى من جدي دورا جل فوفو في قاتل هارم ومقبار. قال البخاري سنحاسبكم لا يشغله شيء عن شيء وهو معروف في كلام العرب. الله فوفو سغلنا بك فويني كتي الله فوارنا هذا سغلنا بك وكروسين لا أسفتي عرب ديغام مغنيا يقال عرب متين لا أتفرغن لك من جدي دورا وانقبار مبارنا amana na wure feti Allah sukulan tengin oku lo Allah subhana oku angana ti mingir dura ko ko bare nan amana no kumene to golle to bare nan ko bare bana ka Allah se fo dangani ya ko haruru mulla de gasbe me dangani mo gondo fabi ayyi ala rabbikuma tukazziban fabi ayyi ala rabbikuma
kafil kaman kan nemani ni gede nemeni kube na gede nyongo dangani tukadziba tagi garani anani ayesu falle ke kundu ke fabi ayi ala rabbikuma tukadziban allah fillana anani sura ke tono ayini fil falle dingro na fi ayini fil falle anari kayre ayesu falle yalo allah ke tu durawo no yanga kata dendanga wa nema yani ke ba allah ke yo ke allah kan nema no ga garandi amana sura ke no aw foni kono neman nyani aw fo kono wajinde nyani aw foni kono yana takhwir kenundinde nyani yeri allah do kenundiya ar ko ke aye falle kenundinde natu kenundinde nema nya ko men danga natu ngara kena allah ana nema nya sarna mad nema nya sarna wajinde nema fo gore nya ko men danga natu ko gina nga ngara wajinde laga aya nema ni tre men kinanga nemen ku bena gari jati sasa nemen ku angana golli kun nemen kunya nya sababu yi aljanna nemen ya angana kun nemen agara janni kiya angana golli angana kun nemen kanu kenya nya sababu ya angana golli nanga aljanna kita يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا الله يا معشر الجن المعشر أمانني عرب قنة جمع يعني المعشر عشرة جمع قبيل جاتني عشرة بقتني عشرات يا معشر الجن جنني جمع والإنس أرو هذا مرمو جمع إن استطعتم التي يلي خلاوة أن تنفذوا معناها خنا مبغو إن استطاع هربا من أمر الله يلي خلاوة خنا دوكسي أمانني خنا مرو من أقطار السماوات والأرض يلي كم انتاتو وروني ينتاتو فانفذوا خور تعالوا لكي يكونوا كمبرين بريم فالله كيتا وغنار في المحشر كيف ميمبر مليكين انجري جل فنوي الله ندال يلي سري بيك الله ورم ايوا كين كمان نور لا تنفذون الا بسلطان خلان تورنوا الا بالادله الا بالحجه والبرهان اقول الدليل دليل ان ترسو مالنكي حجه تم ديغامن كما موكو تم فبأي آلاء ربكما تكذبان أو كمن ذلك يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر هارب من كم كوتا أين المفر ورغن من كلا لا وزر لا جبل جدن تنو لا وزر تغرغن تنو إلى ربك يومئذ المستقر تأتي عن كما أكوتا وتسبت لغن والذين كسبوا سيئات جزاء سيئة مثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلمة أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون الله تكوبين يقول برين تقال النام يقول بريا لغين يقولون كتن أنت دنغني الله يكيم كوتا قل تنغندانا سلسلام تكسيني قل الله يسوني إنياغو كمو كتيه غورو مغي بتان بننتو نورو سنتيا mumini nyeso ndo kafri nyeso le yama ibak me kam mo mumini nyeso no ron tanya bin kafri nyeso no manne awa gir ko be no awa ku tiye geluro kun kamani Allah ti yimbe dun ko nu nyani yimbe no ko intabak kem palle keminen ti Allah kan ne mani gella ne mani ni o ku jinnani do adam ro mo kaga kin garandi ona kin kama o tu fofo garandi ni gella ne mani mana يا رب لا نكذب شيئا منها يرسل عليكم شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران يرسل عليكما إنا خير في لكما الفعل الذي لم يسمى فاعله هل لنا خير في لكما كوفلين الثقلان يندقوا كوفلين شواظ يمبون كما هنا تيجي شواظ حاجة كيبه كني اللهب الخالص يمبون كما دورو كيبه تيجي جنبه نحاس جن كيبه كني يعني اللهب مع الدخان مختلط مع الدخان يمبون كما كيبه نقطين تنجات تيجي يقول النحاس أمانة كير خجانتي نحاس كير خجانتي الله مكين يارجع الناس دي جهنم اللهم كم فلا تنتصران إلى تميدا
dawo kesa sa ke ay ba ngado ay ke be udan mana Allah gana ti dangane jinne ni jamaado aramo mu jam yalla hagala orna haga dukki sini haga wurnu khawru kalan tu wurna fertere be dele ngama wuri yegam kite ke ta kembre Allah na yibu kuma kal sinte mutu wala kir kajan ti ana jogi kam Allahu akbar فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما خفل كمان كان نيماني تكذبان حاجة كون حاجة كون نيماني غاراندي كما نيما سنتونو كلا نيماني نادو دانغا آية كبه سازغور كو فانا مغمي نيمان تيري أمانا تخويف كنو دين دنيا يعني سريبي الله غنان كنو دانغانا كنو الله كيني نيان سبو ياغا نيمان لغنا حاجة أي أكينا فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان كمن عز وجل فالغيا من الحال يكون غدان اتدرم بكم مكينا رجع اغبوغه فإذا انشقت السماء كم مكينا بوغه فكانت كم مكينا وردة خوفو دم بمغو كالدهان الدهان هو تيغور خجان تمغو الدهان هو تيغ خجان تمغو ti angana kaje kebe ga to qawre ga ten saba o te ko ga jante mo amana ne kammu geno adumbu ano wo fofon tono hawo te ga jante mo Allah ti ken ko ta gananya yani ken ko ta agara nya sasa komo mo kanna kammu ke Allah unyana kammu ke di sembe o Allah ti kammu taga sembe tenyani iri nyer sembento iri sembento nyer taga kammu ke akota ke kammu ke aw googene ko kemen ngi dari wa yawma tashaqqaqu as-samaa bil ghamam wa nuzila al malaa'ikatu tanzila ko tambe kammu nga googene ti to bulle meliken na yanke ataqad as-samaa shaqqat wa ajnat li rabbiha wa huqqat ko tambe kammu ngana googene kammu agu dunya kamandangani manna tagi terinke kamandangani wa huqqat hana ta kammu ndangani an terinke Allah dangani ambo نعم أنت الله كتانا كم كوتا جنانا كم فل الله فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما خفل كمان كان نيمانيني جنادو آدم تكذبان يخذكم في الجاراني كما لا نكذب شيئا منها وانت فوفو جاراني جلدان كين الله نيماني فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان كوتامبي لا يسأل عن ذنبه إذا تترندين دينا عن ذنبه بكا كين كمان جنوبه إنس هذا مرمي ولا جان رجنا أنا كوبني جنوبه كوبني لبرسات الله أنا ترندين دبري القيامة سؤال كيان مني للتوبيخ والاستهزاء wa amdahu tirndin dum la kiyama Allah ga soro tirndin ken tirndin ya man be fundinde na ko kemena nyimeti hada yawm la yantiqun wala yu'danu lahum faya'tadhirun ke gota inta safane inta dingeni dan kari ga lojur ko min ka Allah inta kari fa rabbika la yas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun muhammad kuna tankama Allah ti kuna ti keyimi mi gadi tirndi kebe ginya golin سؤال ينكمل سؤال التوبيخ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان سؤال كيف أقول كوير ساتا كن سؤال بي أقول بكون دم ترندين دي أمانا خالا تي ترندين أنت الله في واقع في جنوبك أقول من دبران من لا الله هو جنوبك الله هو فنتو أجل كان خالا ترندين كن يادم بوا ما نانا تنانا سيما فارون كي تتخيّب تفارو خمي وري أمان بقول لنا إلا غير فارو وري ما دلوا تقول خو الله قال دار القرآن ننتي يوتيني جهنم ولا مو نارو جهنم ما سلككم في السقر قالوا لم نكن من المصلين الوري من حروني في الصحراء إذا الله تجيب يديرون توبيخ إنك إنكما أمي سلنا كم فلا الله تجيب يديرون الصحراء فبأي آلاء ربكما تكذبان خفل كمان كان نيمانيني تكذبان حقيقارني يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواسي والأقدام يغبر ينغانو لغنا مليكين يغبر ينغانو لغنا عفوا يعرف المجرمون يغبر ينغانو تونو يعرف
الفعل الذي لم يسمى فاعله أن فهم الفعل المجهول فعل المضارع مضموم الياء مكسور أي مفتوحة ما قبل الآخر. نفهم الفعل المضارع أنا فعل مجهول فعل ببنغان تجده أنا ضمن يعني يايك حرف بيجا حرف لغيرين بتاعنا فتح له. فعل الماضي مجهول ضم الأول وكسر ما قبل الآخر أن ضم له فوفنا أن كسر له كي بيجا حرف لغيرين بتاع مثلا قرئ ودارو بسمون قرئ ري كما كسرين عندي حرف فنا كضم وي هذا في يعرف المجرمون فنائب الفاعل جمع مذكر سالم يرفع بماذا بالواو نيابة عن الضمة يو ينبر نيانغانو تو أما نمدي كن ينبر نيانغانو تو وكي آية فباتين قالوا آية فنا كن غالا تنتقتني نغجنو أما ينبر نيانغانا كيلي كنا وري كينو ترمندو بسيما هم تتاغ منسو أني من كيلي كنا وري يو تونو تتاغ منسو ناكو تتاغ منسو نيانو إذا ينبر نيانغانو تو كنا أما هانا تي منا جلان تنيانو مندبر فيؤخذ بالنواسي إني رغتي دنگدون تورو النواسي فايكيا من كده نرغتي دنگدون تورو كوا والأقدام دو تنبك ناتق تغنرغا في جهنم إذا جهنم روي على حال يعني فو إن كان قرنو أنا كتلو لينك كيوري كل ناس وقرقر ناس جهنم فو أغاني كافصلاتي كم أنا في جهنم فو ملكني اللي تويني وتواغو جهنم نغب مغيني غورو يعني كسر جهنم الله كان نكسير تنجم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما خفيل كمان كان نيمانيني تكذبان هذاكم في الجارة كما نيمان تنو جل نيماني وجي جارة فلك الحمد تيجي عن الله دعنا لا شيء من آلائك ربنا نكذب فلك الحمد هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون جهنم اللو فالي جهنم ربنا عز وجل برين فالي غير جهنم ولي تقريعا وتوبيخا وتصغيرا وتحقيرا أنا كده قامي كوني دانا نانتي عندك جهنم ولي كي جهنم بيبي خياك غايسا سما خاغانو التي يكذب بها المجرمون كي يعني يغبر ينغانو غارانتي ما يغا غارانتي متي يغا غارانتي فيل المضارع بالمداومة والاستمرار nanti gagaran itu har keleng yang punya ngarum gini gagaran baca hal itu yaqufuna bainaha wa baina hamimin an iurawangan di mana itu dengan dia nyana bainaha jahannam bakena ga ayana jahim wa baina hamimin ado jinti naga an yani shiddatul har atwaye qatena ani kayfa toye qatena indiro jahil idina rag jinte inamini atoyen ko te indamini magri no lo muzu kadi bakino ko kemene ngali idil aghillau fi anaqihim wa salasil yushabuna fi hamim thumma fi an-nar yusjarun brenga ngana qarunni qarun to ngani igeri kitumutu niro jinqengure ni siti nagaru iga futunu yeson kamma jinte no kem palle katti yimbe ini kumi yimbe no ini ki al hala yi rawangani kem palle kemenenti fabi ayyi ala rabbikuma tukazziban idan surat mughashiya ti'ani ala al-fawati تسقى من عين آنية من دني قال ولا لك كبه آنية يعني حار شديدة الحر لا تستطيع أتوي ينقطع إلانتي أتوي كي مانها لجنيا أو على سورة الأحزاب غير ناظرين إناء الإناء يرى يغان موين فارغنا حضريهم بغتاغو هاي يغان دي موين دوك أمانني الإناء أمانني آني كيبي موين تنغني أمانني ناتو بغنا توانا غموين ما غنا توا بغموين أيوة فبأي آلاء ربكما تكذبان قتل كمان كان نيمانيني جل على نيماني تكذبان ولا بشيء من آلائك ربنا نكذب فلك الحمد ولمن خاف مقام ربه جنتان سريدنا كانوا
kama sikke mana sikkiya kama njome na gani maqama rabbi yoguni ti serebe gana kenu akaman sikke akam na le qiyama Allah wonni sigan kama wan tirni ni angre fofo de bari angana kenu ke kane wala angana kenu nan tangurni sigi Allah jome na gana wan tirni diga ko mana zo tingere me jannatan al jannan kan hidu wannan al jannan kan hidu wannan na tu serebe gana kenu na ga Allah bat alagana ni soro ngal sawu no julul liki ayo keri sere suwa ngana kenu Allah al jannan kan hidu wannan فبأي آلاء ربكما تكذبان قبل كمان كان نيمانيني تكذبان ولا بشيء من آلائك ربنا نكذب فلك الحمد ربنا نكذب فلك الحمد ذواتا أفنان الله في الجنة كانوا كفل بيسا ساقريكو أفا يكون الجنة كان ما أردتون يكونوا دان والجنة كان بغريكو ساسا apa kun aljanna kani makam to na ko dan kunu ko dan ngani bil muqarrabin ko gadi nonu ko fil suratul waqi'a awon aljanna kani fil tanni ko kunu ko dan ngani da ashabul yamin e dun ko aljanna kani fil be sa sa gadi joko dan ngani an kunu ko dan ngani bil muqarrabin allah kum tinto ati zawata afnan aljanna kani ko fili zawata afnan ittige be dun ko fili yani ko aljanna kani fili mana itu wal jannan kani ku ijingu ngabunga afnan yugni fi dawata ahsan yani aghsan dawata afnan ay aghsan nadratan husna tahmil min kulli tamar nabijatan faqa angana uri ijingu gabu dunki yani ki al jannan kai yadi itu gabu gingu ngana gabu mana itu gabu nyanno ma yugni fi dawata afnan itu nonu gabu dunki yani ki al jannan ka mana itu poso ngebe nyano amana ni keite be poso ngebe ngano ma keite be jinge ngebe ngani jinge su itre ngebe nyana kam fabi ayyi ala rabbikuma tukazziban kafil kaman kan ne mani ni hadi igaran ni agani jinado adam wala bi shay min ala rabbuna nukazzib falakal hamd fihima aynan tajriyan أو الجنة كان يكون في النغو عينان ولا لقوا في اللي تجريان في الغول كورا لقوا دور نغدنا ولا لقوا مغو كورا لقوا نو تي الجنة دون كي نعمر ينو أنا ولا لقوا كي نعمر نقص سنان تجين ورنو لا نعمل لي من تي كان سماني سولي مجاتا نانتي يمول لانغور يري أو النور أو سبحان الله الجنة ولا لقوا في الكتاب يقول تبارك من تسنيم وأخرى من سلسبيل بانك تسنيم يعني بانك سلسبيل يعني يقولون الجنة لما كتانغني هو الحسن البصري يقول مغلب نت بانك تسنيم يعني بانك سلسبيل فبأي آلاء ربكما تكذبان قبل كمان كان نيمانيني فقاكم غارمين فيهما من كل فاكهة زوجان أو الجنة كان يكون في الليل من كل فاكهة قال لي يترمسوا زوجان نور في الليل amana ni nonu fili yani itrem baaneke ana ni itrem fosbaaneke ka couleur ni filu way daga mo filu way keli nge nyani anga foni nge nyamulla kemala tinyani anga fona tinyani anga couleur be mulla itrem fosbaaneke ken kundo subhanallah fabi ayyi ala rabbikuma tukazziban fabi ayyi ala rabbikuma afil kaman kan nemanini tukazziban ayi jarabi yalo dangu kunemeni be wonanti aljanna ka ke be itre menge be ngai ba noru tun ko gani dai manon kawai la ni kata ayina aw gara na be ikhtisar do hondi be nyake da mama fam or famu idan kan ne menini o ti agari takhwif kanun ni den karanya amana walla ga gari al-iba wajin den karanya ba walla ga gari ne meni jatin den karanya yal kinya no banga garani muttaqina ala furushin بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان متكئين كوى المقربين يسمون اللغين تونغا على فرش بويفوني كما فرش جمعنا مفرد فراش بويفوني كما بطائنها على بويفوني كو كارابرين يكون ودان nga karabrin to oga kebe kama sasa na karabrin ya kaji alle har alle bana ma hon ton kono anna man simma karasire subhanallah at boy foni ku fonno amana ni karabure
من استبرق أنا قل حرير فبرقتين وجنى الجنتين الجنة كاكي أكوتيفوني من الجنة كانوا كفل كوتيفوني أنا يترمو جنى أكوتيفوني أنا يترمو داني تندونا كيف تنتهي قل لا الزون تنتهي كتا أنتاو تنتهي كتا أنا نبغى الله بس أنا غني أنا زلمة أنا يترمي كنا تيجون عنا كوتي مقبلنا عنا الله فبأي آلاء ربكما تكذبان أكيد كمان كان نيمانيني تكذبان فيكون نيماني جارني فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان بريم فال على كذي نيمان دينكو جلي يه نيما أدو فتن نيما نانسو كنو كسري أفايرو نو كيدون كن نيما نادو هرب نيما نيان نيمان تيغنو كوسوسوي نادو نيمان كو بينيانا همين دو يغرن كبارن دو يعني فارس صلى الله عليه وسلم أجتي يا معشر الشباب من لم يستطع منكم البات فعليه بالصيام فإنه فيه وجاع سري بيجا مكتي يغرن يجوبون ودعني أو ما غنى سوني نادو سوني سري الله بولي من استطاع منكم أيوه فليتجوز فليتجوز من لم يستطع فعليه بالصيام فإنه فيه وجاع سومي لام كندمون نادو سوني سري الله بولي يلا بريبي كده سري غنى يجي أم فتن نيمي أنيجي أميني أهم من من يعني كبار إذا الجنة سواني السواني فوفون تناو إذا الكوفو أنت ما قال كتب فدت في الله تعالى الجنة وغير فاري حديثين فيه ما لا عين رأت ولا قطر على قلب بشر فونو يا غيما وريك متولي فتكان في سنة ننتي أنقوا على الغالب عن كله ناس مثال انت لو دنا لهم كبار الناس هر دنا فوق بي نيم بي دنا تزور ما هو سيرسو نيم دنا ندفو أكيد على إن النيمة نابرين كارا سهل كارا منين النيمة سهل كارا نابرين كارا منين النيمة سهل نابرين كارا غيوم كارا منين كل أسبوع ما كل أسبوع ما يقدر تركب قوم يكرون إذن كم بريكت الله داري فيهن قاصرات الطرف كمن أنتي أو الجنة كان يكونه فيهن أو الجنة كان يكونه قاصرات الطرف يغرقوا بيني كنتم دبتين أمانني الطرف ياغو فنكان كان يتين ياغي نرنجي تونتي إذن يقول لما قسم منان دون دوكي تونتي يغرقوا بيني ياغو دبتين أمانني ياغو نخمبني كينني بانا كينني كوغا غادي ياغو نخمبني يغرقوا بانا بس يغرقوا تانا ياغي ندانجي ديكات فوتنا كني يغر فوتنا وراغم فسكيني غما لم يطمسهن إنس سوريا كيف يقول سنو مالار كين قطع ها أتكو يغرقوا دي عرب رمي ميمي قبلهم إكاني الجنة لمكو كاني ولا جان جينا ميمي كاني إنما لا الله يفوتنا ما غيري لا أتفوكو ميمي من كان سبحان الله هذا كن يغروا الجنة لمنداني الجنة فبأي آلاء ربكما تكذبان كفيل كمان كان نيمانيمي جل الله نيماني تكذبان هغاكم غارني كأنهن الياقوت والمرجان كأنهن يعروكو إفتون سوري الياقوت أنتنو ياقوت يعني فتوكو غري يلابي والمرجان دمبيان قاكاران قدي أنتنو مرجان يعني مانا غري بغنا دمبيان يعني سبحان الله فتوكو غري أدو دمبيان كنيا يعني في الصفاء الياقوت وبياض المرجان فتوكو لابي أو ياقوت يعني يقري أو المرجان فجال المرجان ها هنا الياقوت مرجان اللي ياقوت أو دنبي اللي قرينا نعتين تنغامي الجنة اللهم الجنة دنكونو يغرو فتنو فبأي آلاء ربكما تكذبان قفل كمان كان نيمانيني تكذبان هذا كونغاراني هل جزاء الإحسان إلا الإحسان هل أورني بمعنى ما أمانني ما جزاء الإحسان في سورة تجا في سورة أتجا لتتفوق إلا الإحسان أفد أمي في سورة الجنة هل أورني بمعنى قد خيري ورد ويرجع أمانا من ما جزاء الإحسان إلا الإحسان
fosiren tugade feto fofo alfati ame fosire kam fosire kenga aljanna فبأي آلاء ربكما تكذبان قتل كمان كان نيمانيني قل لي ياكين الله نيماني خاكو لغنا ناكر ولا بشيء من آلائك ربنا نكذب فلك الحمد صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.